صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوجدوا سلطه ديال الخيار، سلطه الخيار بالياغورت طبيعي اولا دانون مسوس. ندوزو المقادير. عندنا 3 الخيارات، عندنا 4 ديال دانون بهذا الحجم هذا مسوس، عندنا ثومه وحده محكوكه صغيره، شويه الملحه وشويه البزار اولا الفلفل الاسود. ندوزو للطريقه. غادي ناخذ الخيار بعد ما غسلناه، غادي نقشروه. غندير ليه انا نص غسلته مزيان. تقدروا تقطعوه مكعبات صغار، انا غادي نحكوه الحكاكه غليظه. بهذه الطريقه هذه نص نص باش يبقى عاطيني ديك الخضوريه، ولكن حسيت غسلوه مزيان. غادي ندير هذه، الا عندكم هذه ديروها كتسهل شويه المأموريه. بهذه الطريقه هذه كما شفنا. نحيدو ليه الراس، نقيو بهذه الطريقه هذه، نخليو شويه الخضوريه. حكاكه غليظه كما قلنا. تقدروا ديروا خيار ولا زوج على حساب. وسلطه سريعه ما كتحتاجش مجهود كبير او لا وقت كبير. وطريقه باش ننوعوا من السلطات ديالنا. هو ملي كيتحك تيطلق الماء، داكشي علاش بزاف الناس كيقطعوه طريفات مكعبات. معروفه بزاف في الشرق الاوسط، حنا المغاربه ما كنديروهاش بزاف، قليل اللي كيديرها. غادي نزيد الثوم اللي حكيت، اللي ما كيبغيش الثومه يقدر ما يديرهاش، ماشي مشكل. غادي نزيد شويه البزار، الا كان البزار ابيض مزيان. تقدروا البزار الا ما بغيتوش ما ديروش، حتى هو كما بغيتو. بغيتو ديروا الثومه بودر. من جهه اخرى غادي ناخذ هذا الياغورت طبيعي كما قلنا. انا درت 4 ديال دانون، 4 ديال دانون العادي. انا نشوف لكم بالمعالق شحال. المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، الثالثه. هادو معالق كبار، تقريبا 4 المعالق كبار في كل دانون. دونك 4 في 4 بحال 16 معلقه.
دونك جانا تقريبا زلافه ديال دانون. غنزيدو فيها شويه الملحه. دائما كنقولوا الملحه على حسب الذوق. غادي نخلطوها باش ما تديش لنا كويرات. نخلطوها مزيان. غادي نخلطها مع السلطة. غادي نخلطوا السلطه ديالنا. هذه هي السلطه ديالنا، سلطه ديال الخيار دانون طبيعي او الياغورت مسوس. زدت عليها خويط ديال زيت العود اولا زيت الزيتون. تقدروا تزيدوا فيها النعناع مقطع اولا نعناع مجفف. نتمنى تعجبكم الوصفه وتجربوها، كتجي خفيفه ولذيذه ومنعشه، كتستحق التجربه. الا عجبتكم الوصفه ديروا لايك الفيديو وشاركوا في القناه مع تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد، وبصحه وراحه.